اسمي جون أنجلاند. هربت من السجن أنا وأخي كلارنس في يونيو 1962 برفقة فرانك مارنس، ونحن الآن في سنة 2013 وعمري 83 سنة، وأنا أعاني الآن من المرض الشديد. كانت هذه هي الرسالة التي أرسلها جون أنجلاند بعد مرور 50 سنة من هروبه من السجن، والتي أرسلها للFBI. فما هي أحداث قصة الهروب هذه؟ وماذا كان مصير الهاربين بعد مرور 50 سنة من هروبهم؟ كل هذا سنتعرف عليه حالا، فابقوا معنا. في يوم الاثنين 11 يونيو من سنة 1962، وتحديدا على الساعة 11 ليلا، هرب 3 أشخاص من السجن، وهم جون أنجلاند، كلارنس أنجلاند، وفرانك موريس. والغريب أنه ليس أي سجن، ولكنهم تمكنوا من الهرب من أشد السجون حراسة في أمريكا بأكملها، والسجن الذي تمكنوا من الهرب منه هو سجن ألكاتراز، والذي كان من أخطر السجون، حيث كانوا يرسلون له أعتى المجرمين على أساس أنهم من المستحيل أن يهربوا منه نظرا لشدة حراسته وأيضا لموقعه. فسجن ألكاتراز يقع في جزيرة بعيدة عن خليج سان فرانسيسكو بأكثر من كيلومترين، والمياه التي تحيط بألكاتراز باردة جدا، وأيضا مياه خطيرة، إذ أن السباحة فيها تجعلك تتجه داخل المحيط من غير تحكم. كما أنه سجن فيدرالي، ومثل هذه السجون تكون نسبة 99% رفض لقبول العفو أو سراح مؤقت بسبب حسن السيرة أو السلوك، أي أنك عندما ترتكب جريمة فيدرالية وتسجن في سجن فيدرالي كألكاتراز، فإنك تقضي مدة حكمك تامة بدون أن ينقص منها ولو يوم واحد. لذلك أي أحد كان يدخل هذا السجن يبدأ بالتفكير بالهرب، ولكن الهروب منه كان مستحيلا. ولأن لكل قاعدة استثناء، فاستثناء قاعدة الهروب من ألكاتراز سيكون هم شخصيات فيديو اليوم، إذ أن جون، كلارنس وموريس كانوا قبل دخولهم للسجن يسرقون الأبناء، وفي كل مرة كانوا يسجنون كانوا يلتقون في السجن هم الثلاثة، فكونوا صداقة فيما بينهم. ونظرا لكثرة جرائمهم نقلتهم السلطات من السجون العادية نحو سجن ألكاتراز. وذات يوم اقترح عليهم موريس الهرب من السجن، وكانت هذه فكرته، فاقتنع الأخوين بالفكرة وقررا الهرب معا، لأن جون أنجلاند وكلارنس أنجلاند هم إخوة. فبدأوا بالتخطيط لعملية الهروب، وكانت أول خطوة قاموا بها هي حفر وتكبير فتحة الهواء التي توجد بزنازينهم، والتي كانت تؤدي إلى سطح السجن، وذلك الجزء من السطح لم يكن مراقبا، وكان بالنسبة لهم بمثابة مختبر لوضع الخطة وصناعة كل ما سيحتاجونه للهرب. فكانوا كل ليلة عند مرور دورية المراقبة يمثلون أنهم نيام إلى أن يمر الحراس، وبعدها يقومون بإزالة الغطاء عن الفتحة ويتجهون نحو السطح. وكان غطاء الفتحة صنعوه من كرتونة السجائر والورق المقوى، وقاموا بصباغته بنفس طلاء حائط الزنزانة ووضعوها على الفتحة، إذ أن الحارس عندما ينظر للحائط لا يرى به أي اختلاف، الشيء الذي مكنهم من عدم اكتشاف الحراس لمخرجهم ومنفذهم السري نحو السطح. ولكي لا ينتبه الحراس أيضا لغيابهم من زنازينهم بالليل، قاموا بصنع رؤوس اصطناعية تشبههم إلى حد كبير، وذلك باستعمال الصابون والورق الصحي والبلاستيك، وأضافوا إليها الشعر، وكان شعرهم الحقيقي الذي احتفظ به بعد الحلاقة، لأن كلارنس كان هو حلاق السجن، الشيء الذي سهل عليه الاحتفاظ بالشعر واستخدامه للرؤوس البلاستيكية. فكان كل واحد منهم يمسك الرأس ويضعه في مكانه ويغطيه باللحاف، في حالة إن مر الحراس لن يتمكنوا من اكتشاف عدم وجودهم في أسرتهم. وفعلا لم يلاحظ الحراس غيابهم، لأن الرأس يبدو وكأنه حقيقي. وفي السطح كانوا يحتفظون بمعاطف بحرية قاموا بجمعها من المساجين
حيث كانوا يبادلونهم بأشياء مثل السجائر والمأكولات مقابل معاطفهم البحرية، وفي بعض الأحيان يقومون بسرقتها منهم. وبالفعل تمكنوا من جمع 50 معطفا بحريا، وقاموا بضم هذه المعاطف بعضها ببعض ليصنعوا منها زورقا مطاطيا. وجميع الأدوات التي كانوا يستعملونها سواء في الحفر أو صناعة الزورق أو المجاديف هي أدوات أحضروها من مطبخ السجن، كالملاعق والشوكات والسكاكين وغيرها. وقاموا بصنع المجاديف أيضا ببعض المواد التي أحضروها من داخل السجن. وبعد مدة من العمل انتهوا أخيرا من صنع الزورق وكل ما سيحتاجونه في عملية الهرب، ليبقى بعدها فقط تحديد موعد الهرب. فقرروا بأن يكون الهرب في ليلة الاثنين 11 يونيو 1962 على الساعة 11:30 ليلا. وفعلا بدأوا في الاستعداد للهرب في تلك الليلة، حيث وضع كل واحد منهم الرأس الاصطناعي في سريره، وقام بتغطيته باللحاف، وصعدوا للسطح عبر الفتحة التي أقفلوها وراءهم بالغطاء الذي صنعوه. فقفزوا من السطح وركبوا في زورقهم وهربوا من السجن ليلتها. أثناء دورية الصباح بدأ الحراس كعادتهم يتأكدون من عدد السجناء، إلا أن السجناء الثلاثة نائمون ولا يستجيبون لنداء الصباح. فدخل الحارس إلى زنازينه ليتفقدهم، فإذا به عندما حرك الجسد إذا بالرأس البلاستيكي يسقط أمامه، فعلم أن هناك حالة فرار من السجن. فأطلقت صفارة الإنذار عبر أرجاء السجن، وأعلنت حالة استنفار قصوى داخل وخارج السجن للإمساك بالفارين قبل ابتعادهم. فبدأوا بالبحث في كل الأرجاء المحيطة وفي الداخل أيضا، إلا أنهم لم يجدوا شيئا، فالهاربون الثلاثة اختفوا تماما. ويومها اعتبرتها القوات الفيدرالية عملية هرب فاشلة، لأنهم لم يعثروا عليهم أحياء ولا حتى أمواتا، أي لا وجود لجثثهم، فربما ماتوا بالبحر أثناء عملية الهروب. ولكنهم واصلوا البحث عنهم إلى حدود سنة 1979، فقامت بعدها ال FBI بإقفال القضية واعتبارهم ميتين أو في مكان خارج البلاد. إلا أنه سنوات فيما بعد ال FBI ستخرج حقائق للعلن، والتي كانت متكتمة عليها. وكانت هذه الحقائق كالتالي: أن الهاربين فعلا تمكنوا من عبور البحر والفرار إلى أنجل آيلاند القريبة من سان فرانسيسكو، وهناك قاموا بسرقة سيارة تشيفرولي، والتي كانت آخر أثر ودليل عليهم في عملية فرارهم. زيادة على ذلك قاموا بالعثور في الشاطئ على الزورق الذي صنعوه وعلى آثار أقدام، أي أنهم وصلوا أحياء ومشوا فوق الرمال وسرقوا السيارة واختفوا بعدها للمجهول. إلى أن مرت 51 سنة تقريبا، أي سنة 2013. جون أنجلاند، والذي بلغ وقتها 83 سنة، قام بإرسال رسالة كتبها بيده للFBI، والتي كان يقول فيها: أنا جون أنجلاند، ولقد فررنا من السجن في يونيو 1962، وكان فرارا صعبا حيث بالكاد نجونا من الموت، وأنا الآن مريض وأعاني من السرطان. وأما بالنسبة لفرانك موريس فقد توفي سنة 2005، وأما أخي الأصغر كلارنس فقد توفي سنة 2008. والآن أنا مريض وأحتاج للعلاج، وأنا مستعد لأن أسلم نفسي، ولكن بشرطين. الشرط الأول أن أقضي فقط سنة سجن واحدة لأن سني كبير، والشرط الثاني أن تتكفل الحكومة بعلاجي، وأن تعلن السلطات موافقتها على شروطه في المنابر الإعلامية، الشيء الذي لم تقم به ال FBI. ولكن ال FBI عندما توصلت بالرسالة لم توثقها، أي أنها لم تؤكد أنها فعلا من طرفه، أو أنها مجرد ادعاء من شخص غريب يسخر منهم. واعتبرت ال FBI عملية الهروب هذه بمثابة هزيمة لها، لأنها لم تتمكن من القبض عليهم، وأيضا أنهم استطاعوا الهرب من أشد السجون مراقبة وقتها، وذلك من المحاولة الأولى.
ورغم كل ما قيل عنهم وعدم تصديق ال FBI للرسالة وعدم البحث أيضا في الأمر، إلا أن المتفق عليه هو أنهم تمكنوا من الهرب واختفوا بعدها، ولكن لا دليل على بقائهم أحياء أو أموات. وإضافة إلى كل هذا، فالفارون الثلاثة كانوا هم أول من يهرب من سجن ألكاتراس وآخر من يهرب من سجن ألكاتراس، فطريقة هروبهم غريبة واختفاؤهم أغرب. وكانت هذه هي قصة اليوم، أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بها، وإلى قصة قادمة إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.